السلام عليكم. اليوم غادي نرجعوا من جديد للاطر المرجعيه. كاين واحد الجديد مهم في الاطر المرجعيه اللي هو ما يسمى بجداول التخصيص، وهذا هو اللي غيخلينا نفهموا اكثر على اش اللي غيتحط في الوطني وكيفاش غادي يتحط الوطني. الوغ نبداو بشعبة العلوم الاقتصاديه واللي عندهم 4 المواد الاساسيه اللي هما ليكونومي ب6 في المعامل، تيتبع الماط والكونطا ب4 في المعامل، تيتبعها في اخر المطاف لورغانيزاسيون ب3 في المعامل. هادو هما 4 المواد الاساسيه غنهضروا عليهم رابيدمون. بطبيعه الحال غادي نخليو في فقرات اخرى اللي غنهضروا مع باقي الشعب سيرتو العلوم التجريبيه من بعد. الوغ بالنسبه ليكونومي كاين خصنا نعرفوا بان كاينين جوج ديال لي بارتي كبار. كاينه لا بارتي الاولى اللي هي لي كونسيبت دو باز ديال لي كونسيبت ايكونوميك دو باز اللي فيها المارشي، واللي فيها لو سيركوي ايكونوميك، واللي فيها لي زاغريغا اللي هما نهضروا على لا برودكسيون انسي دو سويت. دونك هادو هما لي بارتي اللي تيتحطوا بلوس كيما نقولوا لي ليميت دو كونطابيليتي. دونك غنهضروا على ليميت داغريغا وعلى دونك هادو هما لا بارتي الاولى. دونك فيها هذه لا بارتي الاولى باش تعرفوها مزيان. كي قلنا فيها المارشي، فيها لو سيركوي، فيها لي زاغريغا، وفيها ليميت ديال الكونطابيليتي ناسيونال ou bien limite des agrégats. La partie الثانية دونك عندنا l'intervention ديال l'État. Alors متى نهضروا على l'intervention ديال l'État ففيها الريغولاسيون بار مارشي، يعني متى نهضر على الكونكورونس بيور بارفيت، ولا متى نهضر على المونوبول يعني سوا لي ريجيم ريال ولا لي زوتر تيب دو ريجيم. فيها لا دوزيام بارتي اللي هي ديسفونكسيونمون دو مارشي واللي فيها تنهضروا على لانفلاسيون، الشوماج و لي كوزو لي كونسيكونس ديالهم بطبيعه الحال ولي ميزور اللي هما مرتبطين بهم. دونك هادي لا بارتي الثانيه. دو ميم عاد دونك هادي لا بارتي كما قلنا الاولى في الانترفونسيون ديال ليتا توجور. دونك توجور حنا في لا بارتي الثانيه عاد تنهضروا على لي انسترومون ديال الانترفونسيون. دونك هنا تنشرحوا في الاولى شنو هو المعنى ديال لا بوليتيك ايكونوميك، يعني الكاري ماجيك و الفرق ما بين ليتا جوندارم و ليتا بروفيدونس. وعاد عندنا من بعد لي بوليتيك، لا بوليتيك مونيتير و لا بوليتيك بودجيتير. دونك هذا هو امتحان الجديد، هو هذا اللي كاين في هاد لا بارتي اللي تزاد ما يسمى بجداول التخصيص. الوغ اش زادوا هنا في جداول التخصيص؟ اول حاجه الامتحان غادي يكون فيه تقريبا 28% غادي تكون في لي كونسيبت ايكونوميك دو باز، و 71% غادي تدوز في الانترفونسيون د ليتا. باش تفهموا كي شرحت قبيله اش كاين في لابارتي الاولى وقلت اش كاين في لابارتي الثانيه، نعاودو نفكروهم. البارتي الاولى فيها المارشي، فيها السيركوي ايكونوميك، فيها لي زاغريغا هذوك 28%. الانترفونسيون د ليتا فيها الشوماج، الانفلاسيون، الريغولاسيون، لي ريجيم دو مارشي، فيها بوليتيك مونيتور بودجيتير، هادو بياخدو 71%. كيفاش الباريم غيتحط؟ وهذا حاجه اخرى مهمه بزاف، هو ان هاد العام ما كايناش كيسيون دو سانتيز 100%. دونك ما كايناش. اذا هادي سيغ ديجا راه هضروا عليها لي انسبيكتور قبل، دونك اللي حددوها بنسبه سئيله. الوغ النقاط كيفاش غيكون؟ تقريبا 6 نقاط غادي يمشيو في لا كومبريونسيون، يعني انه 6 نقاط غتمشي في انتربريتي كومونتي، هذا من جهه. 7 نقاط غادي تمشي في لا ليكتور والكالكول ولي زوتر تريتمون دونك لي زابليكاسيون، و 6 نقاط ونص غتمشي في لاناليز، يعني انا كات إليستري ولا تقرا داك الباساج سولينيي ولا دي تروك في هذا لو سونس. دونك هادشي اللي كاين في الامتحانات الايكونومي دونك بطريقه اساسيه دونك في هذا العام. ندوزو الثاني معطى اللي هو لورغانيزاسيون. الوغ بالنسبه لورغانيزاسيون هذا العام بريسك دونك فيها بليزيور بارتي. دونك كاينه لا بارتي الاولى تهضر على لا نوسيون استراتيجي. دونك لا بارتي الاولى فيها لا استراتيجي ولا كرواسونس، ولا بارتي الثانيه فيها لا جيستيون دو ريسورس هيومان، واللي هضروا فيها فقط على دونك 4 الاجزاء حتى الريكروتمون داخل، يعني جيستيون دو ريسورس هيومان. دونك بالاضافه كي قلنا الاستراتيجي كرواسونس. الوغ كيفاش مقسم حتى هنا هذا الامتحان؟ الوغ جوست لان كاين مشكل دونك هنا ديال جوست لورينتاسيون. الوغ نعاودو نقادو هاد البتي بروبليم جيسبر فوالا. الوغ هنا كيفاش غيتحط؟ دونك 63% يعني 12 نقطة فاصلة 75 غادي تدوز في لا استراتيجي الى كرواسونس، و 7 نقاط فاصلة 25 غادي تدوز في جي ار اش.
يعني 7 نقاط وربع على جي ار اش، و 12.75 بتحط في لا استراتيجي اي كرواسونس. دونك هذا من جهه الباريم ابروكسيماتيف حتى هو تيمشي بنفس الطريقه، 10 نقاط ونص على لا كومبريونسيون، 4 نقاط على لابليكاسيون، و5 نقاط على الاناليز، ونص نقطه على البريزونطاسيون ديال لا كوبي. دونك هذا من جهه. دونك بطبيعه الحال هادو هما لي دوني اللي هما خاصين بهاد الامتحان ديال هاد السنه. ندوزو دابا لا تروازيام ماتيير اللي هي المات. الوغ المات معروف بانه لا بارتي الاولى غيكون فيها لا كونتينيتي، لا ديريفاسيون، ليتود فونكسيون، لي سويت و لي فونكسيون لوغاريتم. ولا دوزيام بارتي كان فيها ان شوا ما بين لي فونكسيون بريميتيف و لا فونكسيون اكسبونونسيال. كيفاش غادي تحط جدول التخصيص ديال هاد السنه؟ انه 30% يعني 30% من النقطه، يعني 80% في لابارتي الاولى هي اوبليغاتوار، يعني 80% من النقطه ديالك غتمشي هنايا. الوغ اش كاين في هاد 80% د النقطه؟ الوغ 30% غتمشي في لي سويت نيميريك، و 50% غادي تمشي فاش؟ في لا كونتينيتي دي فونكسيون نيميريك، يعني لا ديريفاسيون ليتود فونكسيون لا فونكسيون لوغاريتميك. يعني نص النقطه غيمشي، يعني 30% غتمشي في لي سويت، يعني واحد 6 النقط غادي يكونوا لي سويت يمكن يمشيو حتى 6 النقط، ومن بعد واحد 10 النقط غادي يمشيو في لا كونتينيتي، يعني في ليتود فونكسيون ديريكتومون. دونك ليتود فونكسيون غتمشي فيها 10 ديال النقط، و 20% غادي تمشي سوا اللي غادي يخدم على لي فونكسيون بريميتيف، يعني سوف ليكسبونونسيال يمكن يقول لك تحسب البريميتيف، تحسب لي ديريفي و لو سونس دو ديريفاسيون تفقيد دو فارياسيون، يعني واش بوزيتيف يقدر يعطيك شي بريميتيف يقول لك يعني يعطيك شي فونكسيون يقول لك جبد لها البريميتيف او دي تريك في هذا لو سونس. وبالنسبه لا فونكسيون اكسبونونسيال فيها لي ليميت ولا لي ديريفي وتعطي جدول التغيرات. الوغ هادشي اللي كاين. دونك 20% يعني 4 نقط، يعني غيكون عندكم 16 نقطه منها 6 نقاط لي سويت، 10 نقاط في ليتود فونكسيون، وغادي تبقى لينا واحد بين قوسين واحد 4 نقاط. هذيك 4 نقاط اما غادي تختار انك تمشي تجاوب على لي بريميتيف، يا اما غتختار انك تجاوب على لا فونكسيون اكسبونونسيال. دونك هذا بالنسبه لهذا الاطار. الجانب الاخير اللي غادي يكون عندنا هو الجانب ديال كما نقولوا الكونطابيليتي. الوغ الكونطابيليتي فيها بارتي وحده هي اللي بقات، اللي هي لي طرافو دو فان ديكزيرسيس. اش اللي كاين في هاد لي طرافو دو فان ديكزيرسيس؟ فيها لاسبي ليغال، لاسبي كونطابل، فيها الريغولاريزاسيون دو ستوك، يعني الفارياسيون دو ستوك، لي 3 زير، تكون عارف لي زاشا كونسومي دونك لي زاشا ريفوندو، دونك تكون عارف تحسبهم، تكون عارف تكونطابيليزي الريغولاريزاسيون دو ستوك، يعني تكون عارف تقاد لانيولاسيون والكونستاتاسيون ديالها. من بعد تدوز لامورتيسمون، دونك ديريكتومون يعني اكزرسيس كامل لامورتيسمون كله، وعندك من بعد لا بارتي ديال بروفيزيون فوالا، وعندك من بعد الريغولاريزاسيون ديال سي بي سي سي بون، وعندك من بعد لي كاد دو سانتيز. الوغ هذا هو الامتحان اللي كاين. الوغ بالنسبه للكيسيون دونك ما كاينش شي مفاجات هنا كبيره، دونك لانه عطيني 19.5 نقطه ديال انك تجاوب على الامتحان ونص نقطه على لا بريزونطاسيون. دونك هنا في الكونطا ما كاينش دونك باين، لان عندك فقط اكزرسيس داك لا بارتي الاولى كتجاوب فيها لي زيكزرسيس. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للدراري الايكونومي. دونك جمعوا راسكم، باين دابا اش اللي عندك، باين اش اللي محطوط، معروف كل حاجه على شحال. بالتوفيق ان شاء الله للجميع.